بيبدأ فيلمنا بولفريد جيمس واللي بنشوفه وهو داخل فندق مهجور وبيفتح أوضة فيه. وأول ما بيدخل بيسمع صوت غريب ومزعج ومش بنكون فاهمين إيه الصوت ده. وبنشوف جيمس وهو قاعد على المكتب بتاعه ويبدأ يكتب في أجندة مذكراته، ويقول إن المشكلة كلها بدأت لما مراته ورثت بيت وأرض كبيرة جدا من باباها اللي مات. ويحصل فلاش باك ونشوف وولفريد هو وابنه واللي بيكونوا متعاونين جدا وبيزرعوا الأرض ويهتموا بيها، وبيكون وولفريد سعيد جدا بعلاقة الصداقة والمشاركة اللي بينه وبين ابنه، وبنفهم ان هو متعلق بيه جدا لغاية ما بتقرر أورلت مرات وولفريد انها تطلب منه الطلاق وتقول له انها هتسيب له البيت يعيش فيه وهتبيع الأرض وتسافر على المدينة هي وابنها علشان تحقق حلم حياتها وتفتح أتيليه تصميم الأزياء هناك. هو طبعا وولفريد بيغضب جدا من كلامها ده ويحاول يقنعها ترجع عن قرارها لانها كده هتحرمه من ابنه للابد، لكنها بتصمم على قرارها وتقوله انه هنري شاب صغير محتاج لوجود مامته معاه في السن ده وانها مش هتسيبهوله وتمشي، وتعرفه انها كلمت المشتري وقريب جدا هيجي علشان يشتري الارض. ومن هنا بيبدا يفكر جيمس ازاي ينتقم منها، وبيقرر يدخل هنري ابنه معاه ويشاركه تفكيره، وبيروح له علشان يتكلم معاه ويلاقيه مع حبيبته الجديده جين، ويبدا يلعب على نقطه ضعفه وانه شاب مراهق، وبيقوله ان مامته عايزه تتطلق وتاخده معاها. هو طبعا القرار ده هيخليه يفقد حبيبته الجديده جين ومش هيشوفها تاني، فبيساله هنري وايه الحل علشان يفضل هنا مع حبيبته جين، فبيقول له جيمس انهم يتخلصوا من مامته للابد. هو طبعا الولد بيكون مشتت وبيسيبه ويمشي. وبالليل بنشوفهم متجمعين على العشاء وبيتكلم هنري مع مامته بطريقه مش كويسه ويطلب منها تسيبه مع باباه وتسافر، فبتتعصب الام وتضربه بالقلم على وشه. وهنا الولد بيحسم قراره وبيروح مع باباه علشان يتفقوا ازاي يتخلصوا منها، وبيقول له باباه انهم هيستنوا لغايه ما تنام ويروحوا يقتلوها. وبنشوف جيمس وهو بيقول لأورليت انه موافق يبيع الارض ويسافروا كلهم سوا، وطبعا ده بيكون فخ علشان تطمن له ويخلصوا عليها، وبتفرح جدا أورليت وتحضنه، وبنشوفهم بيسكروا ويحتفلوا سوا كلهم، وبتفقد أورليت الوعي تماما وبيشيلها جيمس وبيطلعها أوضتها، ويدخل هنري ويخنقها بكيس بلاستيك وبيطعنها الأب بالسكينة طعنات كتيرة، ولما بيتأكدوا انها ماتت بيشيلوها في كيس قماش ويخرجوا علشان يرموها في البير. لكن هنري بيفقد صوابه في الوقت ده وبتصعب عليه مامته وما بيقدرش يرميها في البير وبيسيبها على الارض وينهار من العياط، وبيضطر الاب يكمل لوحده ويشيلها ويرميها في البير، وبيطلب من ابنه يساعده في انهم ينظفوا اثار الدم اللي جوه البيت، ونشوفهم هما الاتنين بيساعدوا بعض ويخفوا اثار الجريمه اللي حصلت. وعلشان تكون الخطه محكمه اكتر بيخفي جيمس الجرار بتاعه علشان يقول ان مراته اخدته وهربت، ولما بيفتح البير عليها بيلاقي الفيران بتاكل جثتها وبيحاول يحدفهم باي حاجه علشان يبعدوا عنها لكنه بيفشل. وتاني يوم بيوصل المحامي مع المشتري علشان يوثق العقود بتاعه الارض مع أورليت، وبيقول جيمس انها مش موجوده، فبيستغرب جدا المحامي لانها كانت متحمسه للبيع، وبيطلب من جيمس انه يدخل البيت علشان يتاكد اذا كانت موجوده ولا لا، وبيرفض هنري يدخله البيت وبيقولوا انها اخذت العربيه بتاعتهم بالليل وسافرت على المدينه ومن وقتها ما رجعتش. وهنا بيبدا المحامي يشك فيه، وبعد ما بيمشي من عندهم بيطلب جيمس من هنري انهم يخفوا جثه مامته اللي رموها امبارح في البير لان وارد جدا انه يبلغ عنهم البوليس. وبنشوفهم جايبين بقره من اللي عندهم في الارض وبيوقفوها على البير ويرموها فيه، وكده بيكونوا قدروا يخفوا جثه الام خالص. وبعد شويه بنشوف المأمور جالهم البيت وبيسالهم عن الزوجه اللي مختفيه من امبارح وازاي ساكتين كل ده وما بلغوش عن اختفائها، وطبعا بيكون شاكك فيهم هما الاتنين وبيطلب منهم يدخل البيت علشان يفتشوا بنفسه. وهنا الزوج مش بيقدر يعترض خالص وبيدخل المأمور ويلف في البيت كله، وطبعا مش بيوصل لاي حاجه تاكد شكه، وبيقرر يمشي وبيقول لجيمس وهنري انه هيفضل يدور عليها لغايه ما يلاقيها. وكده بدأ جيمس يرتاح ويطمن على الاخر وبيقرر يعيش حياته بشكل طبيعي جدا كأن مفيش حاجه حصلت. وكمان هنري بدأ يحس انه كان صح في اللي عمله لانه بقى قادر يعيش مع حبيبته جين في نفس بيت مامته وباباه، وده طبعا كان صعب يحصل في وجود مامته. وبالليل بيسمع جيمس صوت جاي من حظيره الحيوانات بتاعتهم، ولما بيروح يشوف فيه ايه بيلاقي ماسوره مفتوحه من البير على الحظيره وبتطلع فيران وكمان مطلعه الريحه البشعه اللي في البير، فبيسدها بسرعه وبيطلع البيت وبيتخيل بأورليت، ولما بيركز بيلاقيه هنري. وبعد فتره بنعرف ان جين حبيبه هنري حامل، ودي طبعا كارثه بالنسبه لهم لان هي لسه صغيره جدا، ويتشاكل جيمس مع ابنه بسبب اللي حصل، وبيجي لهم والد جين وبيواجههم بحمل بنته وبيقول لهم انه هيبعدها عن البلد كلها وبيطلب منهم تعويض كبير جدا مقابل اللي حصل والا هيبلغ الشرطه. وطبعا جيمس مش هيقدر يبيع البيت ولا الارض علشان اختفاء مراته، ولانه بيحب ابنه جدا ما بيفقدش الامل ويبدا يدور في كل مكان كانت مراته بتخبي فيه الفلوس، لكن المبلغ اللي بيلاقيه ما بيكونش كفايه.
وعلشان هنري بيحب جين بيقرروا يهربوا ويكملوا حياتهم سوا بعيد. ويصحى تاني يوم جيمس وبيكتشف ان العربية بتاعته مش موجودة، وبنعرف ان هنري ساب البلد وهرب هو وحبيبته. وبعد ايام من الوحدة بيبدأ جيمس يتخيل بمراته اللي ماتت ويشوف هلاوس كتير زي ان السقف بينقط دم، وبيجيله ظابط تاني يوم ويقوله ان في جريمة سرقة حصلت من واحد لابس لبس راعي بقر، وبيسأله لو دي كانت هدوم هنري، لكن جيمس بيعرفه ان هنري مشى من غير ما ياخد اي حاجة من هدومه معاه. وبعدها بيسمع صوت في الدولاب، ولما بيروح يشوف فيه ايه بيلاقي فار مسك في ايده وعضها، فبيموت الفار بسرعة ويربط ايده. ونرجع للوقت الحالي اللي بيكون جيمس بيكتب فيه عن اللي حصل له في مذكراته، وبيلاقي الفيران فتحت مكان في الحيطة ودخلت عليه الأوضة. ونرجع فلاش باك تاني وبنشوف جيمس بياخد مهدئ للأعصاب، وفي يوم بيكون برد جدا ايده بتكون تعبانه مكان عضة الفار، فبيقرر يروح المستشفى لكنه مش بيعرف يشغل العربيه بتاعته، فبيرجع تاني على البيت ويبدا يدخل من جديد في دوامه الهلاوس ويتخيل بأورليت، فبيخاف جدا ويدخل الاوضه لكنها بتيجي وراه. ولما بيهرب على البدروم بتفتح الباب وتنزل له هي والفيران، وتبدا تهمس وتحكي له كل حاجه هتحصل لابنهم، وبتحكي له ان ابنهم بقى حرامي وبيسرق كل يوم تحت تهديد السلاح، وبتقوله انه في يوم هيكون بيسرق بيت وصاحبه هيهجم عليه ويضرب جين بالنار، ولما هيحاول ينقذها هتموت وهيكتئب هنري ويقتل نفسه جنبها والفيران هتاكله. وبنشوف جيمس بعدها في المستشفى وبيقطعوا له ايده، وبيجيله الضابط علشان يتعرف على جثة ابنه، وبيروح معاه للمشرحة وبيلاقيه هو وبيكون شكله بشع، وبيفضل يتخيل بأورليت والفيران في كل مكان، وبيبيع البيت والمزرعة بالخسارة ويهرب من القرية على أمل إنه ينسى كل اللي حصل، لكن برضه بتفضل الهلاوس تطارده وبيتخيل بالفيران. وبنرجع تاني لجيمس وهو قاعد على المكتب وبيشوف شبح ابنه ومراته وجين، ويتخيل ابنه بيكلمه علشان ينتحر ويروح لهم، وبيظهر على جيمس التعب والندم على حياته اللي ضيعها وابنه اللي راح ضحية بسببه، وبيقرر وقتها ينتحر. وفي النهاية بيتفضح أمرهم، ودي بتكون نهاية قصتنا.